سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وبصحه جيدة وتكونوا مهنيين وانتم تشاهدوا معي في فيديو اليوم. جيت نشارك معكم هذا الحلوى، حلوى بالزيت، تجي رائعة خفيفة كما راكم تشوفوا، مهويه من داخل لاولادنا ان شاء الله بمناسبة الدخول المدرسي. ما نطولش عليكم ونروحوا مع بعضنا للمقادير وطريقه التحضير. راح نبداو هنايا الكيله كما راكم تشوفوا تاعي، راح نبقى يعني نستخدم نفس المقدار. عندنا كيله تاع بيض، هنا حوالي 4 حبات تاع بيض، معاهم كيلة تاع سكر عادي. راح نضيفو معاه le zeste تاع citron، ماشي راح نديرو vanille، راح نديرو معاه zeste تاع citron ونكهة الليمون، يعني l'arôme تاع الليمون. راح نخلطو كلش مع بعضاه بالضراب اليدوي فقط، يعني دون استخدام الضراب الكهربائي. الهدف انه السكر تاعنا يذوب يعني، وما نحتاجوش انه الخليط تاعنا يعود كريمي كيما يعني تاع الجينواز والى المسكوتشو، فقط السكر تاعنا يذوب. هنا راح نضيفو كيلة تاع زيت، طبعا نفس المقدار تاع البيض هو تاع السكر هو تاع زيت، ونخلطو كلش مع بعضه. بعد ما نكملو نحطو زيت تاعنا راح نروحو للمواد الجافة. هنا راح نبداو بزوج ملاعق كبار من حليب يعني بودر، حاجة اختيارية فقط كمحسن في الذوق ومحسن يعني هو اللي يخلينا الحلوة تاعنا تجي طرية ما تجيش يعني يابسة. ونديرو معاها زوج ملاعق كبار للنشاء. كما قلت لكم بالنسبة للحليب حاجة إضافية، إذا ما كانش الحليب تقدروا تعوضوها بجوز ملاعق كبار تاع نشا، معناها ديروا 4 ملاعق من النشاء. نخلط كلش مع بعضها البعض، ومن بعد نروحوا للخميرة الكيميائية والفرينة تاعنا. أنا الفرينة فقط كنت يعني هويتها من قبل، يعني صفيتها من قبل، هكا باش تجي الحلوة تاعنا مهوية. هنا درت كيس ونصف الكيس من الخميرة الكيميائية كما راكم تشوفوا. نخلط مليح الخميرة ومن بعد نروحوا للفرينة تاعنا. أنا استخدمت حوالي 3 يعني كؤوس من الفرينة، كما قلت لكم صفيتها من قبل باش كي نبدا نخدم يعني ما نتقلقش، يعني نخدم على في ضربة واحدة. نحطوا هذيك الفرينة تاعنا على دفعات، كل ما نتأكد انه دفعة امتزجت نزيد الدفعة الثانية. بالنسبة la pâte اللي راح نتحصلوا عليها راح تجي تشبه la pâte نتاع الكروكي، يعني تجي شوية حاكمة روحها، ما تسيحش bien sûr باش تحافظ يعني على الشكل تاعها، تجي حاكمة روحها ما تتلصقش bien sûr. ولا شتيها تلصق تقدر تضيفي حتى ملعقة ولا 2 من الفرينة. بالنسبة يعني للمرحلة الأخيرة، بعد ما نقصوا يعني العجينة تاعنا إلى أشكال هكا الأولاد باش يفرحوا بها يعني وياكلوها لنا في اللمجة تاعهم. أنا يعني هذا الفيديو راه مخصص للتلاميذ تاعنا بمناسبة الدخول المدرسي، درناهم أشكال يعني باش على أساس يعني كيما حلوة الطابع باش يفرحوا بها يعني ويديوها معاهم في اللمجة تاعهم. فقط بالنسبة يعني للإحمرار تاعها باش تجيك محمرة، نديرو صفار بيض مع زوج ملاعق كبار نتاع قهوة ومعاها ملعقة كبيرة من السكر. نخلط مليح حتى يذوب السكر تاعنا وندهنو به يعني الحلوى كما قلت لكم، ندهنو بها الحلوى تاعنا، ندخلوها في four يكون مسخن من قبل، juste طيب من تحت، نشعلوها عليها من الفوق باش تتنفخ تتشقق وتتحمر. وبالصحة لهنا لولادنا ان شاء الله، دخول مدرسي موفق، ربي ينجحهم وان شاء الله يكون عام خير عليهم ويكون عام للتميز والنجاح. وش راح نقول لخياتي، ان شاء الله اللي وصلت معايا لهذا المقطع من الفيديو، ندعي لها ان شاء الله ربي يحقق لها جميع امنياتها. تخلي لي j'aime و commentaire وشكرا.